غادي ندخلوا دابا الروسو. الروسو هي المدينة اللي كتفصل ما بين موريتانيا والسنغال. غادي دابا كاين واحد الواد، كاين واحد العبارة غادي ندخلوا ليها دابا، وهي اللي كترتاح فيها الموتور ديالك ولا الطوموبيله ولا اي حاجه. سير go go go. هذا خلاص. لا، سير حتى النهايه. هي العبارة اللي كتقطع ما بين السنغال وموريتانيا. هنا انا دابا غادي ندخل هاد العبارة اللي كتمشي ما بين موريتانيا والسنغال، وهذا la fleuve du Sénégal، هذه واحد الواد معروف هو اللي تيفصل ما بين موريتانيا والسنغال. تحياتي لكم، نعاود نزودكم بالمزيد. هنا الاجراءات درناهم ما شاء الله، وغادي نعاودوا اجراءات اخرين. المهم ال pneu راه باقي فيه 37 3.7 اللي هي اكثر من القياس، ولكن ما كاين مشكل، غير وصلني حتى لدكار ويصاوب الله. تحياتي الاخوان، تبعوا معايا. السلام عليكم اخواني اخواتي. كتبان هذه بحال شي قنطرة، هذه ماشي قنطرة، هذه العبارة اللي كتقطع ما بين السنغال وما بين موريتانيا، وهي غير ديز فيها les camions، فيها هادشي صغيرة كتقطع ما بين جوج ديال البلدان. انا دابا ان شاء الله غادي نحاول نبات في دكار الا كتب الله، باقية 370 لدكار، نتمناو ان شاء الله نوصل بسلامه. هذا الصوت اللي كنتو كتسمعوه قوي، هذا هو ديال ديك العبارة اللي غادية بينا. ها هو نقصها شوية، يمكن سمعني كنتكلم هو ينقص. تحياتي للاخوان، نشوفكم في القريب العاجل. اهلا وسهلا. الحمد لله والسلامة، خرجنا من الديوانه ديال السنغال، حنا دابا في روسو، غادي ان شاء الله سانلوي. لا عييت محال واش ندخل دكار نمشي لسانلوي، مازال ما عرفتش، هادشي كله باقي بخبر. كان لا، كملت تعبان عيان، وان شاء الله يكون خير ان شاء الله. تبعوا معايا المسيرة، البشر هنا كثير في هذه المسالة هنا، وكل واحد بغى يخدم، الله يهدينا ويهديهم. اولا هنيئا بالمنتخب، بالفوز المنتخب الوطني الحمد لله. donc ال programme ديال اليوم تعطلنا شوية في الصباح، كنقلب على داكشي ديال ال pneu، داكشي ديال بالنسبة لنواكشوط، تعطلنا شوية في الحدود ديال روسو باش ندوزو نخرجو من موريتانيا ونعاودو ندخلو لهذا. هادشي قلص ليا من الوقت، وخلاني دابا مازال بقات ليا شي 20 كيلومتر لسان لوي. كنفضل نبات في سان لوي، نكون مريح مع راسي، لانه من هنا دابا حتى دكار كاين تقريبا واحد 200 وشي حاجة. نفضل نبات في سان لوي وغدا في الصباح نوض بكري ونمشي لدكار. هنيئا للمنتخب الوطني وهنيئا لنا. وفي دكار غادي نعاود نصلح واحد العدد ديال المسائل في الموتور باش نبقى ديما جديد ومزيان. تحياتي للاخوان والعايا لعب فيا، وانتم الدعوات ديالكم معايا، وشكرا جزيلا، والى الملتقى نعاود نتشافوا في سان لوي ان شاء الله. شكرا.